ايه رأيكم في الوصفة دي؟ النهاردة هعمل معاكم طريقة عمل الرز بلبن بطريقة اقتصادية جدا، مش هنحط فيها مكونات كتير وهنعملها بمكونات امهاتنا. نطلع بصوا، هيطلع الطبق اكثر من رائع. بصوا جوسي ازاي وطعمه خطير. هتيجوا نشوف احنا عملنا الوصفة دي ازاي. اول حاجة معايا نص كوباية رز مغسول ومتصفي. عندنا كوبايتين مية على النار، هننزل فيهم الرز، نديها تقليبة. طبعا هنسيب الكلام ده كله يغلي، واول لما الرز يبدأ يستوي، انا عايزاه يستوي تماما والمية دي كلها تبدأ ان هي ما تبقاش موجودة، يبقى الرز بس اللي معايا. انا حطيت كوبايتين مية. خليها بقى احفظيها عندك، نص كوباية الرز بيتحط عليها لتر حليب اللي هو كيلو حليب، وعليها كوباية سكر. طب لو ضعفتي الكمية، يعني عملتي مثلا كوباية رز، يبقى تاخد 2 كيلو حليب وهتاخدي كوبايتين سكر، وهكذا. خدتي مثلا، هنحط هنا معلقة نشا كبيرة هرمية، هنحط على كوباية الرز هنحط عليها معلقتين نشا هرمية. لو مشيتي بالمقادير دي هيطلع معاكي الرز جميل جدا وطعمه حلو جدا جدا. يلا بينا نكمل بقية وصفتنا. احنا وصلنا للمرحلة دي، هنبدأ ننزل بالحليب. بسم الله. ده لتر حليب. هنعلي بقى النار تاني ونخليها وسط كده، ونبدأ نديله تقليبة. وهنسيبه بقى يبدأ ايه، ياخد ويدي بشكل ودي. هنسيبه كده شوية على النار لحد لما نحس ان بقى الرز بدأ ان هو يستوي تماما. هو طبعا كان انا مسوياه قوي، بس كان فيه زي قرشة كده. تمام، ده هيبدأ ان هو ايه، كل الكلام ده دلوقتي هنكمل بقية وصفتنا وهتشوفوا ان هو هيبقى احلى رز بلبن. معايا هنا معلقة نشا كبيرة، وهنقلبها كويس. احنا بنعمل الحركة دي ليه؟ عشان بس نتفادى ان هو يعمل تكتلات في ارضية الرز بلبن. هنقلب كويس كده. هرجع تاني على الحلة بتاعتنا وننزل بمعلقة النشا اللي دوبناها في المية. هنحط كوباية سكر، مج سكر. بسم الله. ونديله كده تقليبة. بسم الله. طبعا هو بدأ يتقل شوية. ومعايا طبعا قشطة، بس مش شرط ان انتي تشتريها، يعني مش شرط تجيبيها جاهزة او من عند اللبان يعني. فانتي ممكن تكوني وانتي بتغلي اللبن تسيبيه في التلاجة، وتاني يوم هتلاقيه عاملك قشطة وتحطيه. ما عندكيش قشطة خالص واللبن لبن معلب او حاجة، عادي برضو اشتغلي من غير قشطة او اي حاجة، يعني دي حاجة برضو اختياري. ونديله تقليبة. الفكرة كلها ان انا بحاول ابسط معاكم فكرة الرز بلبن اللي هو العادي، اللي معظمنا عارفين الطريقة التقليدية بتاعت امهاتنا. بس هما كانوا بيحطوا بس الحليب على طول من غير ما يبدأوا ان هما يسووا الرز شوية، ودي انا قلتلكوا ليه، نظرا طبعا للظروف الاقتصادية، ونظرا ان مش كلنا هنعرف نظبط الطريقة اللي هي نحط الكمية مثلا على قد الحليب، فالحليب ما يشربش، فالرز ما يشربش الحليب، ونضطر ان احنا طبعا نحط كميات حليب كتير ونهدر، يبقى الموضوع صعب شوية. نعمل بقى كده، لكن انا بحاول اعمله لكم باقل تكلفة. شوية حليب ورز، وعندنا سكر، ده متاح يعني جدا في بيوتنا. اخر حاجة معايا هنا دي فانيليا، هناخد منها ربع معلقة كده. نقلل بس شوية ونبدأ نحطها على الكلام ده. بسم الله. ننزل كده ونقلب. هو كده كده اصلا بدأ يتقل اهو معانا. هنطفي بقى. طبعا احنا عايزين الرز بصوا يبقى عامل ازاي، القوام ده. يلا بينا بقى ايه، نحضر الاطباق بتاعه الغرف.
كده خلصت كل الكمية. طبعا هو الطبق انا عاملاه طبق، بصوا يعني كبير عن اللي بنشتريه من بره. اخد معايا لتر الحليب، اخد معايا 7 اطباق. ممكن بقى تحطي بقى على الوش الحاجات اللي انت عايزاها. دي جوزة الهند، وعندي هنا ده عين جمل وبندق ولوز. ممكن تحطي فستق اهو. ممكن تسيبيه سادة، ودي بتبقى احلى حاجة اصلا. وطبعا بقى ايه المكسرات. وبعدين هنغطي بقى البيض بتاعتنا. وبعد لما يبرد خالص رز بلبن هندخله التلاجة. بعد ما سيبناه بس ايه تماسك شوية كده، عايزة اوريكم بس ايه قوام كريمي ازاي، والطعم خطير اكتر من رائع، بجد اكتر من رائع. بصوا عامل ازاي، تحفة. هيعجبكم جدا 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 ان شاء الله. لازم تجربوا الطريقة دي. الناس اللي بتحب الرز بلبن، طريقة سهلة وبسيطة وسريعة جدا.